حلو الاحمر. ليلى رح تكون ملكي، ومملكتك رح تكون مملكتي. لازم تطلع من حياتي، ما بقى بدي اشوفك بالمراية كل ما بتطلع بحالي. ما فيي انسى، يا ريت لو فيي اكون معك هلا. امي ما عاد قدرانة اتنفس. بس شوي لك امي، اشفطي اشفطي كمان شوي، بلا ما يبين لك بطن، خليه يبين لك خصر احلى. مين قال إنه الموت نهاية؟ أحياناً بيكون البداية. معي هيبتدي من جديد، اوعى تنسي كل الوجع. رح روح لعالم تاني كل عمري كنت أحلم فيه. الأحلام اتخلقت عشان تتحقق، وأنا الليلة حلمي بيتحقق. أمي خليني ألبس السكربينة بلكي بقدر أشفط أكثر. يلا نشوف، يلا. ها ها سكة سكة. لك ريتك تسلمي لي يا حق. أخيرا رح يزفوني بالأبيض. الحياة يا بعيشها معك يا بموت بدونك. كيف فيي انسى حب كتير كبير بمغامرة كتير صغيرة؟ كيف؟ بدي اروح 10 دقايق بس، please خبي عني. طب please ما تتأخري. ناطر بعتم الليل وناطر حبيبك، ناطر عبابك، ناطر نرحل سوا بهالليل، نسافر عالغيم، نسافر بالحلم، نسافر. ناطر بعتم الليل وناطر حبيبك، ناطر عبابك، ناطر نرحل سوا بهالليل، نسافر عالغيم، نسافر بالحلم، نسافر. أنا الشط اللي ضايع، أنا البحر الغريب، لاقيني يا حياتي بهالطريق. ناطر بعتم الليل وناطر حبيبك، ناطر عبابك، ناطر نرحل سوا بهالليل، نسافر عالغيم، نسافر بالحلم، نسافر. واقف أنا عطراف الغابة، حامل رحيلي وشنطة غيابي، وشوك الغدر علق عتيابي، وجهك دليلي يهون عذابي. شفتك أنا حلمي بمنامي، كنت قدامي وخلفك ضبابي. لا تكوني هالدنيا وأحلامها توعدنا وياما تطلع كذابي. كوني العشق اللي والع، كوني الحب الصديق، لاقيني يا حياتي بهالطريق. ناطر بعتم الليل وناطر حبيبك، ناطر عبابك، ناطر نرحل سوا بهالليل، نسافر عالغيم، نسافر بالحلم، نسافر. ناطر بعتم الليل وناطر حبيبك، ناطر عبابك، ناطر نرحل سوا بهالليل، نسافر عالغيم، نسافر بالحلم، نسافر. خير شو صاير معك؟ ما حدا بيعرف شو دكتور، نزلت من التاكسي على باب المشفى ووقع. طيب ما معه هوية أو أي شيء يثبت؟ ما معه شيء أبدا. علقوا له السيروم. شوف دكتور. شو ها؟ شكله رقم موبايل، دق له دق له على السريع. ما حدا عم يرد دكتور. خليك عم تجرب ليرد. ايوه، مين حضرتك؟ اهلا وسهلا، اهلين. طب عفوا، كيف شكلها؟ بأي مستشفى هلا؟ ماشي، يسلموا ايديك، انا جاي فورا. لا، ما عملتها المجنونة، والله عملتها. وصل الفستان مدام ياسمين. Okay thank you. طيب انا رح اتركك تلبسي وبرجع بشوف لك اياهم، انا ناطرك هون برا. Okay. شوفي شو حلو لبقلي، بجنن، بطير العقل. بس دخيلك فوتي اشلحي احسن ما يصير له شيء قبل ما تستلموا الزبونه. بس يا ماما، قولك معقول يجي شي يوم اقدر البس فستان حلو مثل هيدا؟ ندر علي لخيط لك احلى فستان بايدي هاو، وخليه يكون احلى من فساتين الفنانات اللي بيطلعوا لي على التلفزيونات. عم تحلمي ماما، بعد ما تعودت انه الحلم كثير علينا، نحن ممنوع نحلم. وحياتك لأعمل لك أحلى عرس وأحلى فستان وأحلى زلغوطة لبنوت الأمورة. ولا لا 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 لا. الله يقدرني وأعمل لك أحلى عرس. فاتي. نعم مدام. إذا كل شيء جاهز ساعديني ألبس فستان. إيه. طمن، وضعه مستقر. هاي الحبوب اللي اخذتها حبوب مسكنه ما بتعمل شيء، بس واضح انه في محاولة انتحار فاشلة، ويمكن البنت قاصده انه تكون فاشلة. يعني هلا هي وضعها منيح؟ منيح الحمد لله، عملنا لها غسيل معدة ووضعها مستقر، بس طبعا لازم تبقى عنا الليلة بس تحت المراقبة. بس عفوا حضرتك شو بتكن لها؟ أنا خطيبة. okay، بس يا ريت شوف لي موضوع ضبط الشرطة، لأنه بتعرف عادة مثل هيك حالات لازم يكون في ضبط شرطة. بس دكتور حضرتك عم تقول محاولة انتحار وفاشلة. لا تاكلها، هي كلها إجراءات روتينية لا أكثر ولا أقل. طيب بقدر من بعد إذنك شوفها؟ أكيد، تفضل. شكرا. والله بعرف اللي بده ينتحر بزت حاله من على سطوح بناية، مو بياخذ له ظرفين بنادول. اصلا انا ما كان بدي انتحر، كان بدي اياك انت باي طريقه. ما انت وحده مجنونه، مجنونه ما فيكي عقل ابدا، بتعرفي هالشيء؟ مجنونه اذا بخليك تكمل حياتك مع وحده غيري، مع وحده ما بتحبها. هلا ما بقى رح خليك تروح مني ابدا، واذا عملتها بزت حالي من اعلى بنايه بالشام دايما. واهلي العالم اللي عم يستنوني وسوسن. سوسن انت ما بتحبها، حتى لو تجوزتوا ما رح تكونوا مبسوطين مع بعض، لانك خلقت الي، بس الي. طيب بوس ايدك، ما في وقت، الحياة كتير قصيرة، خلينا نهرب مع بعض، خلينا نهرب أنا وياك. ما تفكر، ما رح خليك تفكر. إذا ما بتكون معي بموت حالي. يوم اللي رح تنزف لوحدة تانية غيري بموت حالي والله العظيم. هالمرة عن جد عم بحكي، عن جد مو رح تكون مزحة. خلص خلص خلص. شو يعني خلص؟ يعني أنا إلك، بس بس شو؟ بس خليني أخلص كم شغلة، ما في وقت. ما تروح. راجع راجع حبيبتي، راجع. وحياتك. وعدتك أنا وحياتك راجع. ما تخافي. خليني أخلص اللي بدي أخلصه، منهم ملتهيين بالعرس لأنه بعد شوي ببلشوا يدوروا عليك. تيم تيم، جزداني تركته عندك بالمكتب، فيه باسبوري وكل وراقي. عم بستناك. معقولة كرم سيد الرجالة البطل مش عارف يربط جزمته لحد دلوقتي؟ الجزمة ضيقة قوي يا بابي. الجزمة ضيقة قوي يا بابي؟ معلش يا حبيبي، هي بس عشان جديدة ضيقة، إنما شوية وهتريح وتبقى زي الفل. كرم زي ما اتفقنا، استر عليا يا ابني، ما تفضحنيش. اوعى ماما تعرف أي حاجة عن اللي هيحصل النهارده. طب ولو عرفت هتعمل إيه؟ هتعمل إيه؟ ما أنت عارف مامتك هتطلع الجنونة وتعمل لنا خناقة كبيرة وإحنا مش ناقصين. عاوزين نعدي الليلة دي على خير. حاضر يا بابي. ماشي؟ يلا تانية بسرعة. يلا يا كرم يلا. ايه ده؟ ابني. لا والله، هو انا هتوه عن ابني؟ ايه ده؟ شنطته عشان تاخده معاك. انت مجنونة؟ عاوزاني اخده معايا بيروت؟ ايه المشكلة ما تاخده؟ انا اليومين دول مشغولة ومش فاضياله. ايه يا ميرفت اللي انت بتقوليه ده؟ وانا طالع بيروت اتفسح؟ يا بنتي انا عندي شغل واجتماعات ومؤتمرات، غير ان عندي مسلسل بكتبه هناك، يعني الولد مش هيكون مستريح وهسيبه لوحده كتير. مش شغل يا حسام، اتصرف. كرم خليك مؤدب واسمع كلام بابي، okay؟ حسام please خلي بالك منه. يلا bye bye. ازيك يا حبيبي؟ عامل ايه؟ حضرتك ليه مش عاوز تاخدني معاك لبنان؟ انا؟ لا يا حبيبي، مش دي الحكاية خالص. انا كل الحكاية بس ان انا خفت ان انا انشغل عنك واسيبك لوحدك كتير عشان عندي شغل. بس ولا يهمك يا عم كرم، هتيجي معايا فين ما بروح، وهاخدك معايا بيروت وهفسحك وهدلعك وهوديك الملاهي. انا متاكد ان انت هتبقى مبسوط جدا. انا اسف يا بابا، بس انا مش عاوزة. تعالى في حضني. انت بتقول ايه يا حسين؟ وماله؟ بجد؟ يعني مش هتكوني متضايقة لو الولد هيكون معانا؟ كرم ده زي ابني، مستحيل اتضايق منه. بعدين ده ولد زي القمر، سكره. انت طيبة قوي يا فرح، ربنا ادالك قلب ملايكة. يا ملاك انت يا ملاك. ولا ملاك ولا اي حاجة يا حبيبي، حبي ليك هو اللي خلاني احب كل اللي حواليك. بحبك. وانا بحبك. ها جاهز يا فندم؟ جاهز يا بابي، ميرسي. خلاصي. ايه القمر ده؟ انت عارف ان انت النهارده يا واد يا كرم هتبقى احلى من العريس ومن العروسة عشان تبقى فاهم. مفيش احلى منك يا بابي. خلاصي خلاصي على الجمال والحلاوه. يلا بقى عشان ما نتاخرش. جينا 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 جبنا العروس وجينا جبنا العيون الكحلة قلنا الحلوة تلاقينا. يا الله يا الله، لو كملت معي وفاتتين معي على الصالة. أمي كل رفقاتي فاتوا مع عرسانهم على الصالة، يعني ليش نحن ما عملنا مختلط؟ ما عم بفهم، لسه ماسكين لي هي العادات. والله بطلت، والله بطلت. لك امي شو مختلط ما مختلط؟ بدك العالم يحكوا علينا وياكلوا وجهنا؟ لك هيك بناخذ راحتنا اكثر. امي مشان الله، حتى بعرسي بدي هيك كلام حكي الناس. آمنا وصدقنا النسوان ما بتاخذ راحتها بالاعراس المختلطة، بس كل رفقاتي فاتوا مع عرسانهم على الصالة. رح تجننيني. ها احكي لك كلمة رغودة. شو بدها تحكي رغودة؟ لا تحكي، والله انتفخ قلبي عن امك. حبيبتي العروس بتفوت بتقعد لحالها نص ساعة زمان، بتوزع شوية ابتسامات هيك ليجي العريس، بس يجي بتطلع بتستقبله من الصالة، بتفوت هي وياه مثل الأميرة. أما مثل ما عم تحكي أنت مو مزبوط بنوب. لا مزبوط على فكرة، وكل رفقاتي فاتوا مع عرسانهم على الصالة. إيه ما دخلنا بالعالم نحن، الأصول أصول. بعدين لك أمي نحن أغلب معازيمنا محجبات، إذا كان فات معك العريس من أول حفلة وقعد رح يضلوا محبوسين تحت الحجاب، مو أصول يعني لك أمي، والله ما بصير، ما رح يكونوا مرتاحين. هو عمرينهم ما يرتاحوا أمي، 60 عمرينهم، المهم أنا أكون مرتاحة، عرسي هاد. حاجتك نكد بقى لك أمي، اضحكي يوم يوم عرسك. هي رسالة هلا وصليها لسامي، اتركي كل شيء من ايدك وبسرعة على البيت. للاستاذ سامي؟ ليش هلا ما رح تشوفه بالعرس؟ لا لا ما رح اشوفه، بسرعة قبل ما ينزل. استاذ تيم انت منيح؟ منيح منيح تمام، ما فيني شيء. بسرعة وصلي له الرسالة قبل ما ينزل من البيت، سلميها بالبيت. فورا. يا حبيبي أنا زفافي على ياسمين ملوش علاقة بالشغل. كل حاجة ماشية زي ما هي. عارف الحفلة بعد بكرة وياسمين هتغني، ما تشغلش بالك بقى، خلينا في المهم. انت مش جاي الفرح ولا ايه؟ طيب يا حبيبي، الله يبارك فيك. سلام سلام سلام. الله يبارك فيكم يا جماعة، انا مستنيكم النهارده، كلكم معزومين في الفرح. ها؟ أميرتي جاهزة ولا لسه؟ كل الناس اللي بيحبوكي ناطرينك بره. كلهم؟ لا مش كلهم. شو؟ ليه بتقولي كده؟ النهارده المفروض تكوني أسعد واحدة في الدنيا. في افهم شو مفهوم السعادة عند البنات بالنسبة لك؟ حاجات كتير قوي. عز، مصاري، شهرة، جمال. حتى الجمال بيجي عندك بعد المصاري؟ أي حاجة في الدنيا بتيجي بعد المصاري. ياسمين حبيبة قلبي، ما تقدريش تنكري إن الخاتم والأسورة الألماس دول خلوا إيديك المرمر أحلى من زمان بكتير. ومع كل إيه اللي ناقصك وأنا أعمله لك؟ قولي روحي. شو اللي ناقصنا؟ إنه ما أكون وحدة بهيك ليلة. ناقصتني الماما. ابتسام الخياطة؟ أنا بقول روني الكوافير أهم بكتير في لحظة زي دي. روني. روني. أهلين بالعروس. ما توقعت شوفك بهالوقاحة وبهالجرأة لحتى تنزف من بيتنا. بدي أحكي معك. تأخرت كثير. عريسك ناطرك. مش أنت بتقرر إذا تأخرت أو لا. مع اني مشتاق لك. اياد بدي احكي معك. بس انا بعدني كثير مشتاق لك. اياد ما بقى فيني. حبيبي أنا مستعدة أنطرك، مش سنة واحدة، مستعدة أنطرك العمر كله، بس تعبت كذب على أهلي، ما بقى فيني أخبي عليهم. تعبت تكون كل الوقت خايفة وقلقانة، لك حاسة حالي عم بسرق. فهمني إياد، بترجاك فهمني. لمار أنت يلي لازم تفهميني، أنا بحبك وبدي إياكي، بس مش هلأ، هلأ ما فيي. بعدين انت بتعرفي وضعي كيف وحالتي كيف. بس انا ما بدي شيء. الحكي هين لمار كثير. انت ما بدك شيء، بس اهلك اكيد بدهم. هلا بدك تقنعيني هلا انه رح يقبلوا فيي انه نتجوز ببلاش؟ انا عم اسس حالي لمار، وضعي مش مستقر، انا اليوم بلبنان بس يمكن بكره لا. بدك تتركني؟ لا ما رح اتركك، بس انا عم فكر بعقل لمار. بعدين إذا فليت من لبنان أكيد رح أرجع. ما تضغطي علي، ما تخنقيني، ما تكوني ضدي لمار. أنا مني ضدك، أنا بحبك. وأنا كمان بحبك، بس فهميني أنا هلأ مش مستعد لزواج ولا مسؤولية ولا مصاريف، مش قادر. انطريني، إذا بتحبيني بتنطريني. لك أنا بنطرك لآخر العمر، بس أهلي عم بشككوا فيي وأسئلتهم عم تكتر، خاصة لما كل يوم بيشوفوا عم برفض حدا. فهمني إياد، بترجاك. بتهربي معي؟ كيف يعني بهرب معك؟ شو جنيت إياد؟ تجوز خطيفي. بدك ياني أقتل أهلي؟ بدك ياني أجلطه لبيي؟ بتعرف شو بيصير فيهم إذا هربنا خطيفة؟ لا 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 ما بقدر، لا ما بقدر، لا لا ما بقدر. أنا كمان ما بقدر. إياد، أنا مستعدة أهرب معك. خلص صار فيك تهربي معي. وأهلك؟ آخر هم أهلي، آخر هم كل شيء، آخر هم الدنيا كلها. بدي بس أكون معك. لمار، بتتذكري من كم يوم بنفس المطرح طلبت منك تهربي معي، شو كان ردك؟ أنا رح جاوب عنك. قلتي لي ما بقدر. عم تنتقم مني إياد؟ مش عم بنتقم منك، عم بتفرج. أنت عم تنتقمي من حالك لما رح تروحي لعند عريسك اللي ناطرك. بس أنا مرتك إلك. أنت مفتكر إنه هيدي الورقة السخيفة اللي بنوقع عليها هي الزواج؟ يعني بلا هالورقة نحن ما بنكون مجوزين؟ 5 سنين من حياتي عشتهم معك بكل تفاصيلهم، أكلنا سوا وشربنا سوا ونمنا سوا، ولا كلهم شو؟ ولا منهم زواج؟ يوم اللي قررتي تعملي عملية وترجعي virgin، انت بايدك نهيتي هيدا الزواج. لك بكفي ظلم بقى. انت اللي ظلمتيني وظلمتي حالك، انت بايدك. لك بكفي قسوة، ما كان عندي حل تاني. وهلا شو اللي تغير؟ اللي تغير انه ما فيني اعيش من دونك، ما فيني اكمل حياتي بعيدة عنك، ما فيني اشوفك عم تتجوز مرة تانية، ما فيني، ما فيني. أنا إلك وأنت إلي وبس. أنت هيدي مشكلتك يعني، إنك تشوفيني عم بتجوز وحدة غيرك، أنت تقهريني وتروحي تتجوزي غيري، معلش. وأنا أنا شو؟ أنا مرحلة عشتيها وخلص. يعني لو ما تجوزت ما كان عندك مشكلة، أنت بتتجوزي وبتعيشي حياتك وبتكملي عادي، ما بتفكري تتذكري إني كنت بماضيكي. زواج اللي عم تحكي عنه بعد ما صار، بكلمة وحدة منك بلغي كل شيء. إياد، أنا غلطت، غلطت وندمت. أنت بس قول إيه وبترك كل شيء وبروح معك، بس قول إيه. لا لا، ليش لا؟ ليش؟ لأنه مثل ما أنت اليوم عروس وعندك عريس ناطرك، أنا كمان عريس وعندي عروس ناطرتني، ما بدي أتأخر عليها. بعدين إذا حابة تبقي هون أهلا وسهلا فيكي، البيت بيتك. ماشي حبيبتي، خلص بكره من بكير بنطلع لعندها. طيب bye bye. اهلين حبيبي. شو وينها مايا؟ ساعتها حابسه حالها بغرفتها؟ امي برضاي عليك فوت صالحها، خطي خليها تطلع تتعشى معنا. صالحها؟ خير ان شاء الله. امي انا فارت جوع، بدي فوت غير ثيابي واطلع اكل. قديش بده الاكل؟ لبين ما تغير ثيابك. خدني معك. انت اخذتينا لمطرح ما عاد فينا نرجع. اياد انا بحبك. قلت لك 100 مرة ما بدي اشوف دموعك. مسحي دموعك ورجعي احسن ما تتأخري. شو يعني؟ ما بقى فيي سامح. مساء الخير. عامله ايه يا نادية، اخبارك ايه؟ الحمد لله، تفضل تفضل. يا حبيبتي اتفضل يا كرم، عقبالك. خش يا قمر، امال ماما فين؟ اهلا اهلا اهلا. يا اهلا يا ماما، ازي حضرتك؟ عامله ايه؟ اخبارك ايه؟ كرم ابني. اهلا يا كرم. ازيك يا كرم؟ ازيك يا حبيبي؟ امال فين عروستنا القمر؟ انا دي حالا. okay اتفضل اتفضل. ربنا يخليك، ميرسي. يلا كرم اقعد. ده جاب ابنه معاه؟ ما انا عارفه، هو هيسافر معانا. هتاخدوا ابنه معاكم في شهر العسل؟ توطي صوتك عشان ما يسمعش. ثانيا ده مش شهر عسل، حسام عنده شغل في بيروت وما نعرفش اذا هنستقر هناك ولا لا. فرح؟ انا ما بقتش فاهماكي، هتتجوزي من غير فرح ولا زفه؟ قلنا معلش بتحبه، بس من اول يوم يجيب لك ابنه معاه وفي شهر العسل؟ لا كده كتير. اسمه كرم مش ابنه، وابنه يعني ابني، ابن اختك، فاهمه؟ للدرجة دي بتحبيه يا فرح؟ انا مش بس بحبه، انا بموت فيه. حسام الهوا اللي بتنفسه، انا بشوف الدنيا كلها من عينيه. انا جوازي من حسام هو سقف احلامي. انا خلاص مش عايزه اي حاجة من الدنيا، علشان ابقى مراته مستعدة اضحي بكل حاجة وباي حاجة. هو راجل كويس، ابن حلال، وكاتب مشهور وبحبك، بس كل بنت بتحلم انها تعمل فرح وتلبس فستان ابيض ويكون حبيبها ليها لوحدها، على الاقل اول اسبوع عسل. انا خايفة عليكي تندمي يا فرح. كل الحاجات دي بقى ما بتهمنيش. ياما بنات عملوا افراحهم في افخم الاوتيلات ولبسوا احلى فساتين بيضة، وفي الاخر ايه؟ عاشوا التعاسة واتطلقوا كمان. انا متاكدة اني مش هندم. يا ريت يا حبيبتي، هو انا اكرهها؟ انا بتمنى انك تكوني اسعد واحدة في الدنيا كلها. هتوحشيني يا فرح. وانت كمان هتوحشيني. سيبيني اكمل لم حاجاتي، هتاخر على الطيارة. يا ريت يا ماما لو تشوف لنا يعني فرح جاهزت ولا لا، عشان مش عاوزين نتاخر على الطيارة. ربنا يحميكم ويوصلكم بالسلام. انا قايمة اشوف فرح. انا جاهزة يا عمر.